تبين لنا الآن أن هناك 4 أحاديث أو 4 أدعية صحيحة نقلت وثبتت عن نبينا صلى الله عليه وسلم كان يقولها في استفتاحه لصلاته. ما المشروع لنا؟ المشروع لنا أن نتخير، بمعنى أننا لا نلتزم في الصلاة الواحدة بأكثر من دعاء ورد، لا نلتزم في الصلاة الواحدة بأكثر من دعاء ورد، فإما أن ندعو بقول عليه الصلاة والسلام كما روي عن عمر: سبحانك اللهم وبحمدك تبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك، وإما أن ندعو بما ورد عن علي أو بما رواه علي: وجهت وجهي الذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، أو الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. أصح هذه الأحاديث من حيث السند لأنه متفق عليه ما رواه أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه: اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب ونقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس واغسلني بالثلج والماء والبرد. واغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد. هذا الحديث أصح وأسند، لكنني كما بينت أن الفقهاء يقولون لا يجمع ما بين هذه الأحاديث ما بين هذه الأدعية في فريضة واحدة. هذا دعاء الاستفتاح، بعده أيها المباركون تشرع المؤمنة في قراءة الفاتحة، لكن هذا هديا نبويا كان يستفتح به النبي صلى الله عليه وسلم صلاته. يقول: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى سكت هنينة. قوله كان النبي يدل على الدوام، يدل على المتابعة في الغالب، يدل على الاستمرار. فهو لاحظ رضوان الله عليه أن النبي يكبر تكبيرة الإحرام، لكنه لا يجهر بقراءة الفاتحة إلا بعد قليل، فقال: يا رسول الله بأبي أنت وأمي، يذكر التفدية. ولا ريب أن آباءنا وأمهاتنا وأبناءنا وبناتنا وكل ما نملك وأنفسنا فدا لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فنحن جميعا على قول حسان: فإن أبي ووالده وعرضي لعرض محمد منكم وقاء. فقال: يا رسول الله أرأيت سكوتك في الصلاة ماذا تقول فيه؟ نفهم هنا أن قوله سكوتك لا يقصد به السكوت الذي هو ضد الكلم، لأنه لا يعقل أن تقول لرجل ساكت ماذا كنت تقول، لأنه لا يجتمع، لا يكون السكوت والكلام في وقت واحد. لكن أبا هريرة أراد ما الذي تسره حال أننا لا نسمع منك ماذا تقول، فقال صلى الله عليه وسلم هنا ذكر دعاء الاستفتاح، قال: أقول اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. المشرق والمغرب جهتان معروفتان، فالشمس تشرق من المشرق وتغرب في المغرب، وبكل ورد القرآن. والله عز وجل يقول عن ذاته العلية: رب المشرقين ورب المغربين، ويقول جل وعلا: رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. وقد جاء في القرآن كذلك التعبير عن المشرق بالمطلع، قال الله عز وجل في خبر ذي القرنين: حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمياء. ثم قال بعد ذلك بآيات: ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس أي مشرقها أي اتجه شرقا، فقال عليه الصلاة والسلام: أقول اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. ولا ريب أن الله باعد بين المشرق والمغرب، لكن الأصل في المباعدة تكون بين الآجام، بين المحسوسات، لا تكون في المعاني. ولهذا عد بعض العلماء هذا الكلمة منه صلى الله عليه وسلم من قبيل المجاز، واللغة واسعة ولا ينبغي التقيد، هل يسمى هذا حقيقة هل يسمى هذا مجازا، فإن هذا تكلف ما أنزل الله جل وعلا به من سلطان. أسماء الله وصفاته تحمل على حقيقتها قطعا وما أخبر الله جل وعلا عنه، لكن كثيرا من أساليب القرآن وأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم هي مطابقة لكلام العرب، لأن النبي أفصح العرب والقرآن نزل بلسان عربي مبين، فينبغي أن نعرف أولا ما الذي كان يتوخاه العرب في كلامهم. فقال عليه الصلاة والسلام يناجي ربه ويدعوه ويرجوه: اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. ثم قال: ونقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. السوء والقذى يظهر في الثوب الأبيض أكثر مما يظهر في غيره، فقال عليه الصلاة والسلام: ونقني، يناجي ربه
من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. ومن يريد أن ينقي ثوبا أبيض سيحرص على نقاوته، لأن الثوب الأبيض أقل شيء يظهر فيه، أقل عيب يقدح في مرآه، وهذا المراد منه المبالغة في غفران الذنوب ومحوها. ثم قال واغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد، وكلها عائدة إلى الماء. والماء والبرد ذكر في القرآن، أما الثلج لم يذكر في القرآن. الماء والبرد ذكر في القرآن، الماء كثيرا والبرد ذكر في سورة النور. فقال جل وعلا هنا، فقال صلى الله عليه وسلم هنا ونقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، واغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد. هذا أبلغ، وكأنه كما قال بعض العلماء شبه الذنوب بالحمى، والحمى تحرق، وكذلك الذنوب شؤم على أصحابها. الله يقول مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا. فيكون الثلج والماء والبرد أشد إذهابا لحرقة الذنوب. هذا تشبيه بليغ منه صلوات الله وسلامه عليه، مع أننا نعلم أن النبي عليه الصلاة والسلام لم يقترف من الكبائر ولا الصغائر شيء، وهذا ما ندين الله عز وجل به، لكنه قال ذلك تعليما لأمته وإظهارا لفقره وافتقاره إلى ربه تبارك اسمه وجل ثناؤه، وأدبا مع خالقه وسيده ورازقه ومولاه تبارك اسمه وجل ثناؤه. وإلا فإنه عليه الصلاة والسلام قد عصمه الله بالكلية من الكبائر كلها ومن الصغائر كلها، وما وقع في القرآن من تسميته ذنبا في حقه عليه الصلاة والسلام إنما المراد منه فعل خلاف الأولى، فعل خلاف الأولى. ومنه قول الله عز وجل عبس وتولى أن جاءه الأعمى عفى الله عنك لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين، وغيرهما من الآيات كله يحمل على أنه عليه الصلاة والسلام فعل خلاف الأولى. بعض العلماء يقول إن قول النبي عليه الصلاة والسلام باعد ونقني واغسلني، يقولون باعد في المستقبل، ونقني في الحاضر، واغسلني من ذنوب الماضية. وهذا قاله الكرماني وقاله غيره، وهو قول حسن. وقال بعضهم إن المراد باعد بيني وبين خطاياي أي من آثار الذنوب وآثار الخطايا، وقد بينا أن للذنوب والخطايا تبعات، وأي تبعات، فيكون المباعدة منها أن لا يكون للذنوب والآثام أثر على العبد لا في الدنيا ولا في الآخرة، وهذا مطلب عزيز وموئل منيف ومعقل شريف لمن يؤتيه الله عز وجل إياه. قلنا إن هذا الحديث حفظ وروي للأمة من طريق الصحابي الجليل أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه.